التليفون ويقعد. خايفة نخليك وحدك ودينا كاش مشكلة. يا بنتي واش مشكلة؟ أنا الميسو كيفاه وليت GPT؟ ولاد الحومة وقهوة بوجمعة كاع شافوني. روحي روحي قولي له باللي السي الميسوم ما يزيدش كاع يشوفه. شراه داير فيا هذاك السيبوك بداك التليفون، راني غريبة في داري. اليوم غادي نديروكم وصفة اهبال، وصفة تاكلوا صباحكم عليها، فهمتوا؟ ايوا. كشفتني، ما عنديش وين نمد نوري وجهي مالك، كشفتني مالك يا راجل. أهلا بك، كيف يمكنني مساعدتك اليوم؟ يلا يا خويا، قلتيها شحال حنين خلاطر شرها. قولي بنت الناس، شكون انتي؟ راني باغي نتعرف بيك. تا يما ما دارش حاجة كبيرة، والله لا يبغيك يفي دير له كيما هار. كي ولات جزائرية قطعوها عليا، فكروني بصحاب ال parabole لقلي نعمر. زيد قول لي نوض تصلي الفجر. يا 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 شو هذا؟ وليدو. راكم دايرين ال live ها هكا هكا كسبتونا، بصح هذا ما يكون غير التخمام تاع هذيك ما السنية. دخلني. مبروك عليك اسم جديد، ضحية الذكاء الاصطناعي ميسوم. اي زهرة دوخة دوخة يا زهرة.